اللهم إني أستغفرك لكل ذنب قوي عليه بدني بعافيتك، ونالت قدرتي بفضل نعمتك، وانبسطت إليه يدي بسعة رزقك، واحتجبت عن الناس بسترك، واتكلت فيه عند خوفي منك على أمنك، ووثقت من سطوتك علي بحلمك، وعولت فيه على كرم وجهك وعفوك. فاغفر لي واغفر للمؤمنين والمؤمنات أجمعين يا خير الغافرين. اللهم إني أستغفرك لكل ذنب يدعو إلى غضبك، أو يدني إلى سخطك، أو يميل بي إلى ما نهيت عنه، أو يباعدني عما دعوتني إليه. فاغفر لي واغفر للمؤمنين والمؤمنات أجمعين يا خير الغافرين. اللهم إني أستغفرك من كل ذنب استملت إليه أحدا من خلقك بغوايتي، أو خدعته بحيلتي فعلمته منه ما جهل، وزينت له منه ما قد علم، فلقيتك غدا بأوزاري وأوزار مع أوزاري. فاغفر لي يا رب واغفر للمؤمنين والمؤمنات يا خير الغافرين.